الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما وفقها في الدين يا كريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا أمورنا يا رب العالمين، فرج عنا كروبنا يا أرحم الراحمين. وبعد، فقد وصلنا في تفسيرنا لسورة النور إلى استنباط بعض الأحكام الموجودة في هذه السورة. قلنا بأن هذه السورة تحتوي على الكثير من الأحكام الشرعية، يعني تحتوي على أكثر من 40 حكم بحاجة إليها الأسرة، حاجة إليها الإنسان، حاجة إليها الرجل، حاجة إليها المرأة، حاجة إليها الجميع. وصلنا إلى الحكم المتعلق في الشفاعة في الحدود، وهي عند قوله تعالى: ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله، يعني طبقوا شرع الله عز وجل، أقيموا الحدود. وهذا زجر عن الذي يعطل إقامة الحد. نحن نعلم أنه في عصر النبي صلى الله عليه وسلم حصلت حادثة تتعلق بمسألة الشفاعة، وكان هذا الأمر يعني قد صدر من بعض الناس. فاللي حصل أنه جاء هؤلاء الناس مثل واسطة إلى سيدنا أسامة رضي الله تعالى عنه، أسامة بن زيد، من أجل أن يشفع لهم في امرأة سرقت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. فالسبب لماذا جاءوا إلى أسامة؟ قال لأنه أسامة كان النبي يحبه كثير صلى الله عليه وسلم، فلشدة حب النبي له، إنه يعني ما لنا غير فلان، فهذا النبي لا يرد له طلبا، يحب النبي كثير. فدائما الواحد بده يتوسط عند الإنسان فيذهب إلى من يحبه، يعني الواسطة تكون إنسان محبوب أو مقرب أو غير ذلك. فجاءوا إلى أسامة وطلبوا منه ذلك. أسامة بدافع يعني أي إنسان يعني توجه إلى طلب، فعلى السريع مباشرة توجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وطلب منه أن أن يكون شفيعا لهذه المرأة التي سرقت. نعم. فلكن اللي حصل إنه هو يعني وجد مفاجأة كبيرة، يعني ما تصور إنه هكذا يكون يعني الرد من النبي عليه الصلاة والسلام. طبعا هو طلب من النبي عليه الصلاة والسلام أن لا تقطع يد هذه المرأة، لكن ما توقع أن يكون هذا الرد. قال له النبي عليه الصلاة والسلام: يا أسامة، أتشفع في حد من حدود الله؟ أتشفع في حد من حدود الله؟ فغضب النبي عليه الصلاة والسلام، قام ترك المجلس وأمر بلال أن يجمع الناس. يريد من الأمر خطير والخطب جلل، يجمع الناس. فجمع بلال الناس، ثم قام النبي عليه الصلاة والسلام خطيبا بهم، ثم قال: أيها الناس، إنما أهلك الذين من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه. هون بيقصد بالشريف شو؟ العكس اللي نحن نقول الشريف. نعم، إذا المكانة السلطان جاء، هذا وقت بيسرق شو ما بيحدد، لا له تصريف، ما بيقيموا عليه. وإذا سرق فيهم الضعيف ما له أحد إلا الله عز وجل أقاموا عليه الحد. وأيم الله في رواية: والذي نفس محمد بيده، هذا يمين قسم، لو أن فاطمة ابنة محمد سرقت لقطعت يدها، لو بنتي بتسرق أقطع يدها. يعني هذا دليل على أن مسألة الحدود لا يقترب منها، يعني الشفاعات والوساطات تكون فيما دون الحدود، أما حدود وصلت إلى حد فهذا حق الله عز وجل. نعم. في حديث ثاني، هذا إذا حد نعسان بيصحى هلا، كثير مهم،
وأنا يعني أتمنى من كل أحبابنا يحفظوه وينقلوه، للي بيتوسط وساطة بغير حق. ما هو الحديث؟ قال عليه الصلاة والسلام كما يروي أبو داود في السنن عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حالت شفاعته دون حد من حدود الله فقد ضاد الله عز وجل. تحول شفاعته دون أن يقام الحد فقد ضاد الله عز وجل، يعني هذا غضب الله عليه، حارب الله عز وجل وخالف شرع الله وغضب الله عليه ولعنه. يعني فيه أمور كثيرة خطيرة جدا. نعم، لذلك يعني الإنسان إذا كان في حق فبالعكس له أجر عظيم، لكن إن كان في الباطل فليبتعد ولا يقترب، لأن يتوسط في باطل، لأن يتوسط في أمر محرم، يتوسط في إنسان خالف شرع الله عز وجل. وكذلك النقطة الثانية: يحرم على القاضي أن يقبل الشفاعة في الحدود. يعني كمان أن الإنسان الوساطة لا يجوز له ذلك، كذلك يحرم على القضاء أن يقبل الإنسان يتوسط في عدم إقامة الحد. عن الزبير أنه لقي رجلا، الزبير بن العوام لقي رجل قد أخذ سارقا يريد أن يذهب به إلى القاضي، مسك حرامي وأخذ له إلى القاضي حتى يقيم عليه الحد. فشفع له الزبير ليرسله، يعني قال له: شو رأيك أنا يعني شفع له للإنسان اتركه؟ فقال لا، قال له: لا حتى أبلغ به القضاء، حتى أخذ على الأرض، لا حتى أبلغ به القضاء. فقال الزبير، فقهاء صحابة النبي عليه الصلاة والسلام، قال: إنما الشفاعة قبل أن يبلغ القضاء، قبل أن يبلغ السلطان. أما إذا وصل الأمر إلى القضاء ما عاد في شفاعة. هلا ممكن إنه نحن مثلا اللي سرقوا نعوض لك إياهم وكذا وإلى آخره، بس ما يوصل الأمر للقضاء. فإذا بلغ السلطان لعن الشافع والمشفع، اثنين بالفعل، ما بقى فيه شفاعة. عندما يصل الأمر إلى القضاء فالقاضي عليه أن يطبق شرع الله سبحانه وتعالى. أما إذا كان قبل، نعم، فممكن. كذلك في حادثة أخرى سارق رداء صفوان لما أتى به إلى النبي عليه الصلاة والسلام وأراد أن يقيم عليه الحد، فقال له: أنا سامحته، يعني الزلمة اللي سرق منه قال له: أنا سامحته ما بده. قال له: لا، هلا كان ذلك قبل أن تأتيني به. هذا الكلام كان ممكن تساويه، لكن قبل ما يوصل الأمر إلى القضاء. فإذا وصل الأمر إلى القضاء فلا شفاعة، لا بد من إقامة الحد. أيضا من الأحكام المستنبطة في هذه الآية الترغيب في إقامة الحدود. حدود الله عز وجل ينبغي أن تقام، لذلك قال: إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. وهذا دل على الحث على إقامة الحد وامتثال أمر الله عز وجل وتنفيذ أحكام الله سبحانه وتعالى. أيضا من الأحكام حضور إقامة الحد. عندما تقام الحدود لا بد من أن يكون هناك ناس يحضرون إقامة الحد. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان إذا أراد أمرا خطب الناس، جمع الناس وأقام الحد على الزاني، السارق، كل أي حد من الحدود، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين من الناس. لا بد أن يشهدوا حتى تكون العقوبة زيادة، تشهير. نعم. ما الحكمة من إقامة الحد؟ هلا نحن دائما نعلم أن العقوبة ما مطلوبة لذاتها، وإنما مطلوبة لما تحقق من مصلحة في المجتمع. لما يعني تقام الحدود ينضبط المجتمع. لما يقام حد السرقة تنضبط السرقة، لا يعد هناك سرقة. لما تقام حدود القتل لا يكون هناك قتل، ولكن في الحياة قصاص، ولكن في القصاص حياة. يعني عندما تصوروا على ذلك: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب.
معقولة واحد في القصاص يعني القتل يكون في حياة؟ هيك الآية؟ قال لا، عندما يكون هناك قصاص تكون هناك أمن وطمأنينة في المجتمع، يعيش المجتمع بأمن وأمان، لأنه يعلم أن هناك يعني حكم ينتظر، حكم قتل، قص يد، إقامة حد إلى آخره. لذلك إقامة الحدود من شأنها أن تقيم شرع الله عز وجل ويكون المجتمع أو يعيش المجتمع آمنا. أيضا من الأحكام المتعلقة في هذه الآية عموم التحريم. عموم التحريم، فقد حرم الله عز وجل الزنا في كتابه سواء في أي مكان في العالم. يعني هون نقطة كمان مهمة، إنه الزنا محرم بس بدار الإسلام ولا بكل أنحاء العالم محرم الزنا؟ يعني بدار الكفر ما أنا محرم عند غير المسلمين؟ يعني مثلا إذا إنسان مسلم راح برات بالبلاد الإسلامية بصير هنيك مسمح له كل شيء؟ ولا الزنا محرم أينما كان اسمه زنا؟ أينما كان اسمه زنا، والزنا محرم. نعم، وهذا ما عليه أهل العلم جميعا. ما في والله أنه هو ببلاد يعني غير مسلمة يحق له ذلك، فالحرام حرام لا يتغير ولا يتبدل. نعم. الآن ننتقل إلى حكم من الأهمية بمكان، وهو حكم القذف. عندما يتهم الإنسان رجل أو امرأة بالزنا، عندما يتهم رجل كان أو امرأة بالزنا، يعني بعض الناس يحسب أنه فقط القذف يكون للمرأة، لا، للرجل أو المرأة. والدليل على ذلك قول الله تعالى: والذين يرمون المحصنات. طبعا هي في عليها خلاف بين العلماء، اعتبروا أنه الذي يرمى بالزنا يكون محصن سواء كان رجل أو امرأة. محصن يعني متزوج سواء كان رجل أو امرأة، يعني ربما يكون رجل متزوج فاتهمه إنسان بالزنا، أو امرأة متزوجة اتهمه إنسان. طبعا مسألة خلاف بين العلماء، لذلك سنأتي على هذا التفصيل. قال: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء، يجيب 4 شهود، فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة. شوفوا الأحكام المترتبة عليها. فاجلدوهم 80 جلدة، هذا أول حكم. ولا تقبلوا لهم شهادة، شو أبدا لا تقبل لهم شهادة، هذا الأمر الثاني. وأولئك هم الفاسقون، لا تقبل لهم شهادة، وحكم عليهم بإيش؟ بالفسق، والفاسق لا تقبل له شهادة. قال بعدها: إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إلا إذا إنسان تاب. طبعا هون بدنا نشوف التوبة هي راجع على كل ما سبق ولا راجع فقط على الجملة الأخيرة أو الجملة الثانية أو الأولى أو على الجمل الثلاثة المعطوفة. هذا سنأتي على بيانه إن شاء الله بالتفصيل. طيب، أولا هذه الآية والذين يرمون المحصنات تبين حكم قذف المحصنة، وهي الحرة البالغة العاقلة العفيفة. طبعا من يرميها بالزنا يجلد 80 جلدة، وكذلك يجلد الرجل العفيف اتفاقا إذا اتهم بالزنا. طيب، يقول هنا: وفي التعبير بالإحصان والذين يرمون المحصنات إشارة إلى أن قذف العفيف رجلا أو امرأة موجب لحد القذف. أما المعروف بفجوره فلا حد على قاذفه إذ لا كرامة له. يعني إذا امرأة أو رجل مشهورين بالزنا، معروفين والعياذ بالله بالزنا، ما يجي واحد حكى قال فلان كذا أو فلان، هل يحد هذا؟ لا. نحن عم نقول اتهم إنسانا رجلا أو امرأة بريء عفيف معروف، والأصل في طبعا يعني الأصل بالإنسان
العفة والكرامة والعدالة، ولا الأصل فيه الفجور والفسوق والعصيان؟ شو الأصل بالإنسان؟ العفة. الأصل بالإنسان العفة، الأصل بالإنسان الاستقامة، الأصل في الإنسان الصلاح. يعني نحن نحكم على كل الناس بالصلاح، نحكم على كل الناس بالاستقامة، نحكم على كل الناس بالعفة، إلا من اشتهر بين الناس إنه إنسان هذا يعني معروف بالفجور والفسوق والزنا وغير ذلك، فهذا يعني لازم المؤمن ما يكون غشيم مثل ما تقول، إنه إذا واحد حكى أوقات إنسان بيكون معروف بالفجور، بيجي واحد بيقول فلان يعني مشان حتى يحذر من الناس، إذا ما بصير تحكي عليه. إنسان هذا سيء ينبغي أن يحذر الناس منه وحتى يبتعد عنه. أو فلان من الناس سيئة معروفة بفجورها وزناها فحذرت الناس منها، لا يكون هذا قذف. طيب، والمعنى إن الذين يسبون النساء العفيفات الحرائر المسلمات برميهن بالزنا ولم يتمكنوا من إثبات التهمة بأربعة شهداء أو شهود وما استطاعوا أن يقيموا البينة، فهذول لهم 3 أحكام بدنا ننتبه عليها. أولا، الأصل أن يرى الذي يعني يشهد بالزنا يقذف، يعني حتى ما يطبق عليه حد القذف، أن يرى ذلك بعينه. ما هو واحد حكى له والثاني حكى للثاني والثالث، لا، هو أن يرى بعينه، وما يكون رأى ذلك بوسائل الاتصال الحديثة، جوال، كاميرا، لا، أن يكون قد رأى بعينه الرؤية البصرية. الرؤية البصرية حتى شوفوا الإسلام يكون الأمر يبنيه على يقين، ما يخلي الناس تحكي بأعراض المسلمين طالع والنازل. نعم. فإن لم يرى بعينه، ما هو بس 4، والأربعة هدول مجتمعين ولا متفرقين؟ مين بيقول لي؟ مين بيجاوب؟ له مكافأة. متفرقين مجتمعين اعتمدوا أبو علاء. يصح الوجهان، يعني اختلفوا العلماء، منهم من قال لابد أن يكونوا مجتمعين، بده يكون الأربعة يجوا يشهدوا كلهم، ومنهم من قال لا، متفرقين. يعني لو شهد واحد طبعا يعني هذا الأمر بيترتب عليه أمر خطير. إذا كانوا متفرقين ربما يجي أول واحد يشهد والثاني والثالث، الرابع يبطل يشهد، يقول أنا لا تراجعت، فيقام الحد على هذول الثلاثة، يقام الحد على الثلاثة ولا يقام على الرابع، واللي اتهم بريء. تصوروا. نعم. فلذلك قال هنا لهم 3 أحكام. أولا، أن يوجد القاذف 80 جلدة، اتهم يوجد 80 جلدة. 2، ترد شهادته أبدا، يعني لا يقبل له شهادة، حتى قال العلماء ولو تاب خلص هذا إنسان كذاب يعني اتهم فلان من الناس بالزنا، اتهم فلان من الناس بالزنا، وبعدين ثبت العكس فهو كذاب فلا يقبل له. والأمر الثالث، يصبح أو يصير فاسقا، يعني ليس بعدل. طبعا هذا الكلام من الآية القرآنية، لا تقبل لهم شهادة، يجلدون 80 جلدة، ولا تقبل لهم شهادة وأولئك هم الفاسقون، كله من هذه الآية. هذه الآية رتب العلماء عليها 15 حكم. الآية 15 فائدة، 15 يعني أمر فقهي يتعلق بهذه الآية. إذن هذه الأمور الثلاثة لابد أن نكون على علم بها. كذلك أضاف العلماء شروط في القاذف، وشروط بالمقذوف به، وشروط أخرى في الأمر الثالث. أولا، شرط المقذوف المرمي بنص الآية أن يكون محصن، يعني بده يتهم بالزنا شو بده يكون؟ محصن، يعني متزوج أو متزوجة. فشرائط إحسان القذف 5، هي البلوغ، العقل باعتبارهما من لوازم العفة، إذا ما في عقل ما في عقل، والحرية هي أن يكون حرا، والإسلام قوله عليه الصلاة والسلام من أشرك بالله فليس بمحصن، يعني طبق هذا على المسلمين. نعم. والعفة عن الزنا، فلا يحد قاذف المجنون أو الصبي أو العبد أو الكافر أو غير ذلك.
الأمر الثاني، ينبغي جعل التزوج من صفات الإحصان، إلا أن العلماء أجمعوا على عدم اعتباره هنا. هلا هو من خلال النص القرآني أنه بده يكون محصن، لكن شو أجمع العلماء على عدم اعتباره هنا. يعني ممكن الإنسان أن يتهم رجل ما متزوج بالزنا وينحد، أو يتهم امرأة غير متزوجة بالزنا ويقام عليه الحد، وهو كون المرء زوج أو زوجة بدليل الآية التالية في اللعان. يعني في آية أخرى استنبط منها العلماء أنه ما ضروري يكون محصن. نعم، لقوله تعالى والذين يرمون المحصنات، والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء، يدل على أنه يشترط لتحقيق القذف الموجب للعقوبة عجز القاذف عن الاتيان بأربعة يشهدون أنه قد رأى المقذوف يزني. يعني هون دل على ذلك أن الشهود البدن يشهدوا كلهم شو بده يكونوا؟ ذكور ولا إناث؟ ولا ذكور وإناث بيمشي الحال؟ قال لابد أن يكونوا الشهود الأربعة ذكور، فالإناث في هذا ما له اعتبار، لا يقبل لهم شهادة. إذا لابد أن يكون الشهود الأربعة شو؟ ذكور. وقوله أربعة نعم تخالف المعدود، فلا بد أن يكونوا ذكورا، وهذا باتفاق. حتى في قاعدة احفظوها: لا تعتبر شهادة النساء في الحدود اتفاقا بين العلماء. ماشي؟ هي قاعدة، لا تعتبر شهادة النساء في الحدود اتفاقا بين العلماء. يعني العلماء ما يقبل شهادتهم بأي حد من الحدود، ولا إذا بيكون 100 امرأة لا تقبل شهادتهم، لا تقبل شهادة النساء في الحدود. نعم. طيب، هلا بالنسبة للشهود اللي بدنا يشهدوا، هل يشترط أن يكونوا عدولا أم لا يشترط ذلك؟ معظم العلماء اشترطوا كون الشاهد عدلا حتى تقبل شهادته. نعم، إلا يعني من شذ في هذا. بعض العلماء قالوا يعني لا ممكن أن نقبل شهادة الجميع، لكن الأصل أن لا تقبل الشهادة إلا من عدل. نعم. بالنسبة للشهود هل يكونوا متفرقين أو مجتمعين؟ كما ذكر يعني أخونا أنه العلماء اختلفوا. المالكية والشافعية قالوا ممكن أن تقبل الشهادة متفرقين. يعني أبو حنيفة رحمه الله قال لا تقبل شهادتهم إلا إذا كانوا مجتمعين، يكون الأربعة موجودين ويشهدوا. أما واحد ولا واحد لا، يكون الأربعة موجودين ويشهدوا على الحادثة. نعم. فحتى يقول إن تفرقوا لم تقبل شهادتهم، لأن الشاهد الواحد لما شهد طبعا له دليله. قال اعتبر أن الشاهد الواحد لما بيشهد اعتبر قاذفا، نعم، ولم يأتي بأربعة شهداء، فبالعكس وجب عليه الحد، وجب عليه أن يقام عليه الحد، ولم يعد صالحا للشهادة حتى نقبل شهادة اللي بعده. لذلك يعني لا يقبلهم إلا مجتمعين. على كل الخلاف دائما فيه رحمة بهذه الأمة. وظاهر الآية أيضا أن القاذف يجلد إذا أتى بشاهدين أو ثلاثة فقط. إذا لا بد أن يكونوا أربعة، هذا اتفقنا عليه. بس النقص واحد شو؟ لا يقام عليهم الحد. مين يقيم الحد؟ ذكرنا ذلك في الدرس الماضي. إقامة الحد لمن؟ القضاء، للحاكم والذي يقيم الحد. الحدود كلها مناطة بالقضاء، أما الناس فلا تقيم الحدود يقيمها الحد. نعم. طيب، هل يقام الحد من غير مطالبة من المقذوف الإنسان اللي حكى عليه، ولا لابد من المطالبة؟ يعني إنسان اتهم شخص بكذا وخلاص، هل يحق للقاضي أن يقيم الحد على هذا، ولا لابد من طلب من الإنسان الذي اتهم بالزنا حتى يقام الحد؟ نعم. مسألة خلافية بين العلماء. المسألة خلافية بين العلماء.
جمهور العلماء قالوا لا يحد إلا بطلب من المقذوف، حتى يطالب يرفع عليه دعوة انه فلان حكى عليه اتهمني بالزنا. نعم. الإمام مالك خالف في هذا، قال القاضي إذا وصلوا انه فلان يقذف الناس يقيم عليه الحد ولو لم يطلب المقذوف، ولو لم يطلب المقذوف. نعم. طيب، وفي إقامة حد القذف كمان هون سؤال بدي أوجهه لكم. نحن بنعرف الحدود: حد القذف، حد السرقة، حد الزنا، حد القتل إلى آخره. الحدود في منها حق لله عز وجل خالص، وفي منها حق للعبد خالص، وفي منها شو يمتزج الأمرين. فحد القذف شو؟ هاتوا نشوف عمل حد القذف من أنه أنا أعطيتكم 3 للعبد فقط. مزيج. اي طيب، حتى المزيج يعني حق القذف ممزوج، فيه حق لله عز وجل وفيه حق للعبد، لكن أيهما أغلب أكثر؟ حق الله عز وجل فيه ولا حق العبد؟ هون بقى السؤال. هلا السؤال ضاق. ليس هو حق لله خالص، وليس هو حق للعبد خالص، وإنما هو حق لله وللعبد معا، لكن أيهما أغلى؟ هاتوا نشوف. حق العبد، ومين بيقول غير هيك؟ حق الله هو الأغلى أو الفداء آخر شيء؟ حق العبد هو يعني مغلب. طبعا بدافع من الشافعية يقولون هذا. نعم، الشافعية ومن يعني معهم يغلبون حق العبد على حق الله في القذف. حنفية عكسهم يغلبون حق الله عز وجل على حق العبد. طبعا هذا الكلام بدي أقوله ممكن يقول لي واحد يعني شو الفرق؟ بقول له لا، بيترتب على هالخلاف علم. يعني كثير ناس بيجوك بمسألة ما بتقول له أنت يعني هالمسألة لا بتقدم لا بتأخير. لذلك بيقول العلماء كل مسألة فيها خلاف لا يترتب عليه ثمرة، أو كل علم ليس له من ورائه ثمرة في العمل فالخوض فيه تضيع للأوقات. بعيد الكلام. أحيانا كثير نحن بنحكي بأمور بيجوا ناس بناقشوا خلي شو الفائدة من هالفكرة اللي عم تقول لي عليها أنت؟ اللي شو الفائدة إذا كان في خلاف بيترتب عليها عمل نقوم فيه أقطع العين والراس وناقشها. أما إذا ما فيها شيء لا تضيع للوقت. لذلك العلم دائما هو الذي يثمر عن عمل، فإذا كان لا يثمر عن عمل، لذلك هلا بتلاقي كثير من المسلمين عم يضيعوا أوقاتهم على إيش؟ على الجوال، وتبيجيهم رسالة تعالوا هالحديث وشوفوا هالكلام. طيب شو الفائدة منه هذا الكلام؟ يعني في أمر عم يحسني عليه، بيفيد الأمة، بيقدمني، بيتحول لعمل، ولا هيك بس مشان نشوف حزيرات حزازين وضيع وقت هذا؟ نعم. يعني ما الفائدة منه؟ إذا بيجي بيقول لك فلان مات قبل فلان ولا فلان بعده، طيب خير مات قبله ولا مات بعده، شو الفائدة؟ يعني أحيانا الإنسان أحيانا بيجيك شخص مندفع شاف شغلة أراها على النت على الجوال على شغلة، بيجي بده يعني يجيب لك معلومة. يعني أحد الناس إن شاء الله ما يكون حاضر معنا يعني إيه مشان يعني فأجا جاب لي معلومة تتعلق بالإعجاز بالقرآن الكريم، تتعلق بالأعداد بالعدد، يعني إنه هي الحرف الصاد وكذا، إذا أجا هون كذا وإذا أجا هون، وبالحرف بالكلمة الثانية بتكون بالحرف الأول بالكلمة هيك، يعني واري هالمعلومة. خلص. فبعد ما خلص قلت له أنت يعني هلا أنت شو قدمت لي فائدة؟ شو الفائدة قدمت لي إياها؟ ليش الحرف الصاد بأول كلمة ولا بنصها ولا بآخرها ولا كذا؟ ليش نضيع أوقات الأمة بهيك شيء؟ يعني ليش؟ وهي الأحرف النورانية وهي الأحرف ما بعرف شو هالكلام هذا يعني؟ ليش نضيع أوقات يعني المسلمين بهيك أمر؟ خليهم يستفيدوا بأمر آخر، يعني خليه يعرفوا أحكام شرعية رب العالمين بده يوقفهم يوم القيامة ويسألون عنها. أما شو بدك أنت كان بالحرف الثاني والثالث وهذا نوراني وهذا ما نوراني وهذا شو هذا؟
ما تضيع أوقاتنا بهذه الأشياء. نعم. فهنا مثلا تغليب حق العبد، وعلماء آخرون قالوا بتغليب حق الله عز وجل. طيب، ثمرة الخلاف، هلا بتشوفوا شو فائدة العلم. ثمرة الخلاف تتعلق بثلاث أمور. قال إذا مات الإنسان المقذوف، الإنسان اللي حكى عليه مات قبل استيفاء الحد، قبل ما يستوفي الحد، فهذا الحد يلي هو إنسان قذفه وحكى عليه، هذا إنسان قذفه وحكى عليه، هذا الحد بيسقط بموته ولا ما بيسقطوا بموته؟ بيتوارثوه الورثه وبيجوا بيطالبوا بنقيم الحد على فلان، حكى على ابونا، حكى على امنا، حكى على اختنا، حكى على كذا. هاتوا لنشوف. هون ثمره الخلاف. شايفين العلم في له ثمره للخلاف. فاللي هلا مين بيقول لي الجواب؟ لشوف جواب بناء على ما ذكرنا من خلاف. اذا كان حق العبد إذا كان حق العبد لساته موجود في ورثة، أي شايفين في ورثة طلب، هذا حق أبونا، نحن ما مثلا حق أخونا نحن بدنا ناخذه. شايف شو؟ إذا كان حق الله بموته شو؟ ما حدا بيعمل شيء. هذا حق الله، والله عز وجل يعني بدوها بالعكس. الله عز وجل هو نعم. طيب، بعيدة إذا المسألة شوي صعبة بنعيدها. تفضل أبو علاء. في خلاف إذا طالب المقذوف اختلفوا ثلاث. نعم. إذا طالب ما عليه. إذا طالبوا المقذوف ما طالب، يعني القاذف لا يقاذف. نعم. هلا مات هذا. اختلفوا. إيه. فقط. هون ما تتعلق إيه. حق العبد هون الخلاف. إيه. نحن هلا هون العلماء قالوا هذا حق الله ولا حق العبد؟ قال لا، هذا في حقين بيتدخلوا، في حق لله عز وجل وفي حق للعبد. ايهما اغلب؟ انه اكثر؟ شايف شلون هون؟ فاللي قال انه هذا الغالب في هذا الحد هو حق العبد، فمعناته بيتوارثوه، بيجوا الورثه بيقولوا نحن فلان اساء كذا وبيقيموا عليه الحد، بيطالبوا باقامه الحد. إذا كان الغالب هو حق الله عز وجل فلا، ما لنا حق، خلاص انتهى. لذلك هنا قال إذا مات المقذوف قبل استيفاء الحد، إذا مات فيسقط تغليبا لحق الله عز وجل. إذا كان حق الله هو الغالب فيسقط، وإذا كان العكس فلا يطالب به. طيب، مسألة ثانية تترتب على الخلاف. إذا قذف شخص جماعة بكلمة واحدة، يعني لا 4-5 شباب هيك، شايف الشباب ال5 هذول كلياتهم كذا وكذا، حكى عليهم 5 6 10 كلمة واحدة، اتهم الكل، شاف مجموعة نساء بكلمة واحدة اتهم كل النساء، فهذا شو ينطبق عليه؟ هل يطبق عليه حد واحد يعني 80 جلدة، ولا إذا كانوا 5 ضرب 80 400 جلدة، ولا إذا كانوا 10 إلى آخره؟ هاتوا نشوف. كمان هون خلاف بين العلماء. نعم. الحنفية قالوا بتداخل الحدود. إذا قالوا بتداخل الحدود معناته يطبق عليه كم حد؟ حد واحد. اتهم مجموعة فيقام عليه حد واحد، يجلد 80 جلدة. نعم. أما عند غير كالشافعية بده ينطبق عليه اتهم 2 مرتين، اتهم 3 طبق 3 واقفين مع بعضهم اتهمهم 3 تهم. شايفين هدول؟ بتعرفوا انتوا هي يعني نحن عم نحكي من واقع، ما عم نحكي من برات الواقع. قديش من الناس بشوف 2 3 واقفين بيجي بيقول لك هدول على حط هيك ايده على رقبته انه كذا وكذا وكذا، تفضي يعني عنه. نعم. طيب، ثمرة الخلاف الثالثة إذا عفى المقذوف عن الحد يسقط عند الشافعية تغليبا لحق العبد، ولا يسقط عند الحنفية بعد طلب إقامته. إذا عفى المقذوف عن الحد، عفى عنه، عند الشافعية يسقط لأنه حق الله عز وجل.
تغليبا لحق العدل. وعند الحنفية لا يسقط بعد طلب إقامته، يعني أنت جيت طلبت تقيمه خلاص وصل للقضاء تبدأ يطبق عليه الفقه. طيب هلأ في عندنا مسألة أصعب شوي تتعلق بالآية. عندنا نحن 3 عقوبات بالآية: جلد، شو الشغله الثانيه؟ فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة وأولئك هم الفاسقون. 3 شغلات. نعم. فشهادة القاذف اللي بيتهم الناس في أعراضهم مردودة، لا تقبل لهم شهادة. حتى الشافعية بيقولوا حتى ولو قبل جلده، يعني مثلا ما طبق عليه الحكم فلان هذا معروف بالقذف، هذا ما بنقبل له شهادة، لا تقبل له شهادة، شهادته مردودة ولو قبل جلده، يعني ما مجلود ولو كان، لا تقبل له شهادة. نعم. طبعا غيره خلاف على ذلك، لذلك قال عليه الصلاة والسلام: المسلمون عدول بعضهم على بعض. شوف، المسلمون يعني كل المسلمين عدول، هذا الأصل، بعضهم على بعض إلا محدودا في فريه. يعني لا، إذا واحد مقام عليه الحد فهذا بيخرج من عموم المسلمين، يخرج من عدالة المسلمين. إذن المسلمون عدول بعضهم على بعض إلا محدودا في فريه. يعني إذا واحد مطبق عليه الحد قذف مثلا، هذا لا تقبل شهادة، لا تقبل له شهادة. نعم. طيب، عم بيقول: ورد شهادة القاذف عام، يشمل ما إذا كانت الشهادة واقعة منه قبل القذف أم بعد القذف. خلاص، عام. ويشمل شهادة من قذف وهو كافر ثم أسلم أيضا، ما بندخل بهذا. طيب، سؤال آخر: هلا إقامة الحد على الإنسان المقذوف بالإضافة إلى الأمر الثاني إنه ما بنرد شهادته، فهون كمان العلماء فصلوا إنه هي العقوبة زايدة، إنه ما نرد شهادته عقوبة إضافية ولا عقوبة من ضمن الحد. يعني الإنسان اللي بيتهم الناس عليه 80 جلدة، والشغلة الثانية إنه ما بنقبل شهادته، فهي عدم قبول الشهادة من ضمن الحد ولا زيادة على الحد؟ مين بيقول لي؟ مع إنه ما في يعني من ضمن الحد، وممكن نقول إنه الحد واضح وهي زيادة على الحد. على كل التنتين بيطبقوا مع بعض، فما في ثمرة للخلاف، مع إنه العلماء اختلفوا فيها. منهم من قال إنه هي من ضمن الحد، ومنهم من قال هي زيادة على الحد. على كل هي ما فيها إلا ثمرة للخلاف، أنه الإنسان القاذف يقام عليه الحد ولا تقبل له شهادة. نعم. لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال لهلال بن أمية لما اجى عنده تكلم بمسألة الزنا، قال له: البينة أو حد في ظهرك، يا بينة يا نقيم عليه الحد. نعم. فهذا دل على أن الجلد هو تمام الحد، أما المسألة الثانية فهي زيادة على ذلك. طيب، هون بقى لي الأمر اللي يعني بدنا نجليه بشكل واضح. بعد ما ذكرت الآية وأولئك هم الفاسقون، قالت: إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. يعني إلا الذين تابوا وأصلحوا من بعد ذلك فإن الله غفور رحيم. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. طيب، من يتهم الناس ويقذف الناس، فالله عز وجل قال: هذا قيموا عليه حد، ما بتقبلوا توبته، فاسق. بعدين قال: إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. يعني إذا تابوا نرجع نقبل شهادته وبنقول لهم أهلا وسهلا بأبنائنا في المجتمع وما عاد في مشكلة فيكم، ولا لا منتم على يعني لا تقبل لهم شهادة في الدنيا، أما تابوا عند الله، يصلحوا بينهم وبين الله هي التوبة. فشو رأيكم أنتم؟ مع أنه قول فيه، مع أنه قول يعني بيّن في أكثر من قول، مو مع أنه قول، هل يعني مسألة خلافية، مسألة خلافية، لذلك من العلماء قال لا تقبل لهم توبة،
يعني لا تقبل لهم شهادة أبدا، لأنه الله عز وجل ولا تقبل لهم شهادة أبدا، لا تقبل لهم شهادة. وهي مسألة التوبة هي بينه وبين الله عز وجل. نعم، لذلك سنأتي على هذا يعني التفصيل إن شاء الله سبحانه وتعالى. قال إلا الذين رجعوا عن قولهم وندموا على فعلهم وأصلحوا حالهم وأعمالهم فلم يعودوا إلى قذف المحصنات. يعني بيقول ابن عباس يعني أظهروا التوبة، أظهروا التوبة إنه والله نحن أخطأنا، ما بقى نحكي، ما بقى كذا، فإن الله غفور ستير يستر عليهم رحيم بهم فيقبل توبتهم ويرفع عنهم صفة الفسق. قال الشافعي رحمه الله توبة القاذف إكذاب نفسه، والمعنى أن يقول كذبت فيما قلت فلا أعود لمثله. قال هو ما اتهم الناس بالزنا، فهو شو بده عشان يتوب شو بده يقول؟ أنا الكلام اللي حكيته كذب، كلام اللي حكيته كذب. هلا ممكن واحد يقول لي طيب هو ممكن الكلام اللي عم بيقوله صدق، بس الثلاثه الكفايه وقت اللي ما شهدوا معه صار كذب. فهو وقت اللي بده يقول انا يعني بكلامي كنت عم اكذب، فهو عم يكذب كذبه ثانيه مهم، فعم يعصي الله مره ثانيه. هي لفته هيك، ممكن يكون هو صادق فيما راى لكن ما التقى معه شهود، فهذا يطبق عليه الحكم. فهنا يقول يعني يقول العلماء ينبغي أن لا يقول إنه والله أنا ما رأيت أو كذا، لكن ينبغي أن يقول القذف اللي قذفت أنا فيه باطل. شوفوا على الدقة، القذف اللي أنا باطل. طبعا بطلانه سببه شو؟ إنه ثلاثة كفاية ما شهدوا، فأنا الكلام اللي حكيته باطل، أما الرؤية اللي رآها هو صحيحة ولم يكن كاذبا فيها. لذلك يقول القذف باطل وندمت على ما أقول أو ما قلت، ندمت على ما قلت في الماضي ورجعت عنه ولا أعود إليه. نعم. وقال بعض العلماء توبة القاذف كتوبة غيره تكون بينه وبين مولاه سبحانه وتعالى، ويندم ويعزم على أن لا يعود، وهذا شيء بينه وبين الله سبحانه وتعالى. لكن هلأ السؤال اللي نعود إليه، قال إلا الذين تابوا، هذا الاستثناء إلا هل يعود إلى الجملة الأخيرة؟ الجملة الأخيرة تتعلق بإيش؟ بالفسق، ولا للجمل الثلاثة إقامة الحد 80 جلدة ولا الشهادة؟ هون السؤال. يعني هذا الاستثناء بيرجع على الثلاثة بيلغيهم ولا بيرجع على آخر وحدة؟ هذا خلاف بين العلماء، أنه هل العطف هنا الذي عطف عليه علماء اللغة أنه يعود إلى آخر مذكور أم يعود على من قبله كذلك؟ هلأ تقول لي يعود على الثلاثة مستحيل. ليش؟ لأنه إقامة حد القذف 80 جلدة ما في عليها خلاف، خلصنا منها هي، خلصنا منها. بقي عندنا شغلتين بده يرجع عليهم الاستثناء. الأولى مسألة الشهادة، إذا رجع عليها معناتها ترجع تنقبل شهادته، ومسألة الفسق آخر وحدة، فإذا تاب يرفع عنه صفة الفسق. نعم. لذلك هنا أقول جمهور العلماء قالوا يعود الاستثناء إلى الجملتين الثانية والثالثة. جمهور قال يرجع على وين؟ على الثانية والثالثة، يعني بنرفع مسألة الشهادة لا تقبل أبدا، تقبل شهادته إن تاب، والأمر الثاني يرفع عنه صفة الفسق. نعم. طبعا في تفصيل عند علماء اللغة لهذا الكلام، ما في داعي نوقف عنده، ما في أهمية يعني له. يعني ممكن أنا أقول لكم نحن نعرف إذا إنسان كفر بالله عز وجل وتاب إلى الله عز وجل وعاد وشهد، يقبل الله عز وجل منه ولا لا يقبل منه؟ فيقبل. يعني حد القذف أقل أدنى من حد الكفر والعياذ بالله عز وجل، فالله عز وجل قبله. إن الله عز وجل لا يغفر
أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. نعم. طيب، لذلك هنا لابد أن نقف الآن على الأحكام المستخلصة من هذه الآية. يعني هذه الآية تكفينا اليوم الوقوف على أحكامها. في عندنا 15 حكم بنوقف عليهم بس بسرعة. أولا مسألة وجوب إقامة حد القذف على من لم يأتي ب4 شهداء قولا واحدا، يطبق عليه 80 جلدة. الأمر الثاني القذف بصريح الزنا يوجب الحد. هذا في كلام بيقوله الإنسان ممكن ما يكون يعني صريح، يكون في كناية، نعم. أما القذف بالتعريض والكناية مثل ما أنا بزاني ولا أمي بزانية، فقال مالك هو قذف. بعض العلماء اعتبروا قذف، وقال الشافعية هو قذف إن نواه وفسره. سبحان الله، الشافعي الإمام الشافعي رحمه الله جعل مخرجا كبيرا لهذه الأمة عندما قال بمسألة النية. يعني فعلت أمر انظر إلى نيتك. يجي أحيانا إنسان بيقول لك والله حلف بالحرام على زوجته، هو بيكون بعمله مصلحته، قاتل هو واحد هو والزبون اختلفوا بيحلف عليه بالحرام. زوجته ببيتها ما لها علاقة يعني بالموضوع كلياته، بيجي بيسألها إنه أنا حلفت بالحرام. طيب زوجتك بالبيت شو لها علاقة بالحرام وبالحلال وبالطلاق وبالكذا؟ لا ذنب لها ولا ناقة ولا جمل، ما لها علاقة بالموضوع كلياته، حلف عليها بالحرام. طيب تيجي أنت بتسأل وقت اللي أنت حلفت يعني على زوجتك ما هي نيتك؟ هل نيتك أن تطلقها أم أن تثبت لهذا الشخص ما ينفيه أو تنفي ما يثبته؟ يقول لك لا يا مستحيل، والله ما خاطر ببالي طلاقها، زوجتي بحبها وعندي أولاد منها وإلى آخره، ما خطر في باله. فلولا هذا المخرج عند الشافعية لأصبحت الكثير من النساء يعني مطلقات اليوم، مطلقات، لأنه أي طالعوا الناس بعض الناس يحلفون بالحرام طلاق وكذا، والمرأة يعني ليس لها ناقة ولا جمل في الموضوع. نعم. طيب، إذن هنا يقول الشافعي لابد من أن ينوي. يعني إذا تكلم بكلمة كناية، فلان مثلا شافه جاي من مكان مثلا ما كويس، طالع من مكان ما كويس، فقال شوف كان عم يساوي هذا قذف. لكن هذا قذف كناية ولا صراحة؟ كناية، هذا كناية وليس صراحة. صراحة يقول فلان زاني، فلان كذا، فلان كذا. نعم. أما هذا يسموه كناية. نعم. لذلك بعض العلماء يعني اعتبروه ليس قذفا، كالإمام أبي حنيفة قال ليس بقذف. قال ليش؟ قال لأنه فيه كلامه فيه نوع من الشبهة يا منار. شو في يا منار؟ شبهة. نحن في عندنا قاعدة، مين بيقول لي شو هي القاعدة؟ تدرى الحدود بالشبهات. الحدود تدرى بالشبهات. إذا في شبهة لا يقام الحد. هي معنى تدرى الحدود بإيش؟ بالشبهات. عند وجود الشبهة لا يقام الحد. فهذا كناية، الكلام اللي قاله يحتمل هيك ويحتمل هيك، فالأصل شو نقول؟ لا، تدرى الحدود بالشبهات. طبعا هذا مو كلام بدل على أنه الواحد يأخذ راحته بالكلام، لا، في حد هون بده يقام عليه حد. نعم. مسألة أخرى، مسألة اشتراط أداء الشهادة مجتمعين متفرقين ذكرناها. إن رجع أحد الشهود بعد شهادته، شوفوا على المسألة، 4 شهدوا على رجل بالزنا، فالقاضي شو بده يطبق حكم شو؟ حكم الزنا عليه. إن كان محصن بده يرجمه لحتى يموت، وإذا كان ما هو محصن ما هو متزوج شو؟ بيجلدوا 100 جلد، مو 100 قذف 8، بيجلدوا 100 جلد. نعم. هلا بعد ما شهدوا الشهود وراحوا، في واحد أنبوا ضميره، كان كذاب يعني بيناتهم، ما شاف بعينه أو أي أمر، كان إنه بده يرجع عن شهادته، فاجى على القاضي وقال له أنا ترى ما شفت، أنا ما شفت الزنا. بس هلا هون في حد أقيم، وهذا شو؟ هذا وقت اللي
انسحب في 3 ثانيين شو صاروا قاذفين، صار بده ينطبق عليهم حد القذف. لذلك جمهور العلماء شو قالوا؟ يغرم هذا الإنسان إذا ارتجم الشخص هذا ومات فعليه ربع الدية. اللي رجع عن الشهادة شو عليه؟ ربع الدية. يعني ديته اليوم مثلا 10 مليون، عليه 2.5 مليون اللي يدفعهم هذا اللي رجع عن شهادة. نعم، لأنه مات هذاك شو بيرجع بعد ما مات ما بيرجع، وبعدين هذا قال والله أنا كنت مخطئ كنت كذا إلى آخره، فعليه ربع الدية. طيب ال3 الآخرين عليهم شيء؟ لا، ما في عليهم شيء خلص، لأنه هذا الرجوع كان بعد إقامة الحد. لو قبل إقامة الحد في كلام ثاني، بس بعد ما قام الحد عليه ورجم أو رجمت المرأة انتهى الموضوع. رجع عن الحد عليه ربع الدية، رجعوا 2 عليهم نصف الدية. نعم. وقال ولا شيء على الآخرين. وقال الشافعي إن قال تعمدت ليقتل فالأولياء بالخيار. إذا رجع عن قوله وإنما قال له طيب ليش سويت هيك؟ يعني بتعرف إنه هذا في قتل في موت. قال له تعمدت أن أقول ذلك ليقتل مشان يموت. فهنا الأولياء بالخيار تعرفون، إن شاءوا قتلوا يعني طلبوا قتله ليقابلوا قصاص، وإن شاءوا عفوا عنه. نعم، طبعا إذا عفوا عنه في مسألة السدية يأخذوا ربع الدية منه، وعليه الحد، يقام عليه حد شو؟ حد القذف. نعم. طيب، صفة حد القذف فيه رأيان. إمام الحنفية قالوا هو من حقوق الله والمغلب فيه حق الله عز وجل، والجمهور قالوا من حقوق الآدميين، وبينا الخلاف المتعلق بذلك. الشهادة تكون على معاينة الزنا. الشهادة تكون على شو؟ معاينة الزنا. والدليل أنه ويرون ذلك كالمرود في المكحلة وفي موضع واحد، فإن لم يتحقق جلد الشهود. لذلك أصعب، ما في أصعب من هذا الحد، ما في أصعب من إثبات هذا الحد، حتى يكاد يكون مستحيلا. يكاد يكون مستحيلا، لكن ليس مستحيل، أقول يكاد أن يكون مستحيلا. نعم، عشان ما تصير أعراض الناس هكذا يلعبوا الناس فيه على كيفهم. طيب، إذا تاب القاذف قبل شهادته في رأي قبلت شهادته في رأي الجمهور، لأن ردها كان لعلة الفسق، فإذا زال بالتوبة قبلت شهادته مطلقا قبل وبعد الحد. نعم. ولا تقبل شهادته مدة العمر وإن تاب في رأي الحنفيين. عند الحنفيين لا تقبل شهادته، عند الجمهور تقبل. والراجح والله أعلم الرأي بقبول التوبة. نعم. فقد جاء عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال التائب من الذنب كمن لا ذنب له. هذا أثر عن ابن مسعود، يعني ما صح رفعه عن النبي عليه الصلاة والسلام إلا عند ابن ماجه في سنن ابن ماجه. نحن نعرف عند علماء الحديث الذي ينفرد فيه ابن ماجه يعني يكون ضعيفا جدا. أما إذا أثبتنا لابن مسعود فهو أثر التائب من الذنب الذي يتوب من الذنب كمن لا ذنب له. وإذا قبل الله توبة من العبد كان قبول العباد يعني من باب أولى. طيب، تسقط شهادة القاذف في رأي الشافعية، هي تكلمنا فيه. تجوز شهادة المحدود بحد القذف بعد التوبة في كل شيء مطلقا في رأي الأكثرين، لأنه نحن إذا صححنا توبته خلص صار لازم نقبل شهادته. نعم. آخر فكرة في الآية، إذا لم يجلد القاذف بأن مات المقذوف قبل أن يطالب القاذف بالحد. إذا لم يجلد القاذف اللي أتكلم ما جلد بأن مات المقذوف قبل أن يطالب القاذف بالحد، مات المقذوف أو لم يرفع إلى السلطان أو عفى المقذوف فالشهادة مقبولة، بس الشهادة تصير مقبولة. نعم.
لأن النهي عن قبول الشهادة معطوف على الجلد، فهذا لما ما انقام عليه الحد فمعناته بقيت شهادته مقبول. نعم. وقد بينا أن الشافعي رحمه الله والشافعي قالوا ترد شهادة القاذف بالقذف نفسه، يعني بمعنى بدي قلنا إنه المسألة خلافية، مجرد ما قذف هو ولو ما طبق عليه الحد صار شو مردود الشهادة، صار مردود الشهادة. نعم. وإن لم يحد، يعني ولو ما طبق عليه لسه حد القذف، فهو بمجرد ما تكلم بهذا الكلام صارت شهادته مرفوضة غير مقبولة. نعم. لأنه بالقذف صار فاسقا، بالقذف والعياذ بالله صار فاسقا، والفسق وهذا القذف من الكبائر. نعم. فلا تقبل شهادته حتى تصح براءته بإقرار المقذوف له بالزنا أو بقيام البين عليه. الحنفية قالوا ومعهم المالكية قالوا لا ترد شهادة القاذف إلا بعد جلده وصيرورته محدودا في القذف. إذا المسألة شو خلافية، بعضهم قال ترد شهادته ولو ما طبق عليه الحد، وبعضهم قال لا ترد شهادته حتى يطبق عليه حد القذف. نعم. بقول ابن عمر كما يعني يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم المسلمون عدول، المسلمون عدول بعضهم على بعض إلا محدودا في قذف أو في فري. نعم. آخر شيء، لا تكفي التوبة الشخصية أو القلبية لإعادة اعتبار القاذف وقبول شهادته، لأن الأمر متعلق بحق الغير وهو المقذوف، بل لا بد من إعلانها. لذا قال تعالى من بعد ذلك وأصلحوا بإظهار التوبة. إصلاح شو يكون؟ بإظهار التوبة. وقيل أصلحوا العمل، المهم إصلاح إظهار التوبة هو الأولى والأنسب في معنى الآية. هذا فيما يتعلق بحكم القذف من كل يعني الأحكام المتعلقة بالقذف. يعني هذه الآية الواحدة في سورة النور فيها ما يزيد عن 15 حكم وفائدة تتعلق بهذه الآية. بهذا الشكل نكون قد وقفنا عند الحكم الرابع في سورة النور، ألا وهو حكم اللعان. حكم اللعان هذا بيتعلق بمين؟ بالأزواج والزوجات، يتعلق بالأزواج والزوجات، وله يعني مناسبة كبيرة. لما شخص من الصحابة كان في عمله وعاد من عمله فرأى رجلا عند زوجته يزني بها، فذهب مباشرة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله يعني رأيت رجلا عند امرأة يزني بها لأخيه. قال البينة فورا النبي عليه الصلاة والسلام قال البينة أو حد في ظهرك. بدك يعني شو البينة يوم يقصد النبي؟ بدك 4 شهود، انت واحد لسه بدك 3. حتى بعضهم اعتبروا انه هذا الواحد بده 4 شهود يشهدوا. قال له يا رسول الله ما حاجة أنا شف يعني أنا واحد شافها بس بدي أجيب 3 يشوفوا كمان الزنا. أنا زوجتي 3 لسه بدي أجيب أو 4 شهود يشاهدوا الزنا. نعم. فالأمر خطير. النبي عليه الصلاة والسلام بيقدر يجتهد من عنده. توقف النبي عليه الصلاة والسلام، توقف حتى نزلت الآيات التي يعني تجعل لهذا الرجل من هذا الأمر فرجا ومخرجا، وهذا ما سنبينه إن شاء الله في درسنا القادم إن أحيانا الله سبحانه وتعالى. نسأل الله عز وجل أن لا يقطعنا عن خير. في سؤال؟ تفضل. نعم. جمهور الفقهاء اشترطوا أن يكونوا عدولا، لكن في من ذكر أنه ولو كانوا غير عدول. نعم. لكن الأصل اللي يشهد على هيك أمر فلازم يكون عدل. نعم. ايه هو اللي بيجتهد. نعم القاضي يعني ما عجبه الشاهد هذا، يعني هون نقطة كثير مهمة. لذلك يعني هون في اعتبارات انه يكونوا يعني الشهود عدولا هو يعني الافضل، مو حيض الشهود يعني. نعم. لذلك لما اشترط الشافعية عدالة الشهود فهذا امر مهم جدا. فاما غير شهود يعني
غير عدول فسق